المهم جينا كندورو شوية في كارفور، ناخدو شي تخربيق خاصنا وشي تخربيق ما خصنا. ودابا داز قال لك تجا تاخذ الكتب، فهمتي، تشوف لها شي حاجة ديال الكتب ياخذ لها الكتب، زعما هي غير تقرا، خصها غير ما تقرا. قطع وتشرق، قطع شرق. هذا الشيء تنشوف الدار ونعاود لك القصة. نشوف القصة ديال المشة، شري لها قصة ديال المشة والدجاجه. الا بغيتي تسمعي لها. ما بنت تسمع. غنضربو غير دور هنايا ونمشي. داك النهار واحد البنيته شرات هاد النوف كبير، سمعتي انا ولا غتشوف هداك الشيء ما غتسكتش ليك. لا لا خويا انا ما ندوزش من تما. انا نعطيك القصة ديالك ما عطاش باباك. خدينا لها دوك الصنادلات. المهم تنوصل الدار نوريكم شنو خدينا. خدينا شي حاجة واحد الاخر الشهر هذا. تيسمع لهم ال solde. بصح هادوك القراعي اللي كانوا عندهم ما بقاوش جابوهم ديال الماء، كانوا زوينين. ولينا صابرين بزاف الحاجات. الله المقالي تقريبا 59 درهم، فيها صغيرة وكبيرة. كيسان سجا قالت لك عطيني كاس 49 درهم 6. ويلا راه شحال داكشي. صافي بغيت نتهلا في بنتي، بغيت نتهلا في بنتي، شري لها اللعاب. المهم حتى للدار نوريك واش نشري لها. وهادوك 55 دايرين لي solde الصراحة. المهم عجبك ولا ما عجبكش؟ لا انا كنتقالب ما كناخذش les soldes بعض المرات، خصوصا les couches ما كنحتاجو. رضا شوف قلت لك جيبوا لي حدا الساجه فيهم غير هادو. عندها الطوموبيلات رضا، راه انت بغيتي تعاود تشري عندها اللي فيهم السكة. المهم ماشي مشكل هكا بنتي دابا بهم. خديت انا هاد الشكلاط ما عرفت كي داير، مولفه كناخد choco ولا داك شنو خديتو Nesquik. دابا قلت غنبدل حيت حتى جديك هاي داتو. المهم هذا حيت ناقص شوية على الاخرين، كنت نجرب ولا كنسير نبقى ناخذ غير هذا. خديت سجاد les lingettes، هاد les lingettes هما اللي كيجيو معاه، ما كيجيش معاه شي lingette اخر ملي كتكوني هكا خارجه ولا هادي ما كتبدلي ليها غير بهم. صراحة زوينين. مشينا على الخبز فكرة، مشينا على الخبز على الداده حيت ما عجبناش. يلاه كي جات الحصة لازم صافي جينا صافي ما جمعيين وما عتولي ما عرفتش كنا كنديرو. ايوا صافي متفقين، طربنا من عساسه جا نعسات نعسنا كاملين. ايوا خصنا ومشينا جبنا جينا هاد خبز ديال بانيني باش يصايب ساندويتش يدي معاه. ساجا خدينا ليه، خدا ليه هاد القصة هادي، كيعاود ليها القصة Sa Majesté le chat. سيري دير باباك هذوك les jouets ديالك باش يلعب معاك. داك الشاكوش اللي شرا لك كطيحي. المهم هاد القصة هادي كانت كتبها بزاف، وشريتي لها حتى واحد الكتب اخرين شراهم لها ما ديك عجباتو هادي اللي باش خدينا لها هاد البانطوفه هادي ديال الدار. خديت لها هادي، خديت لها نمره شوية كبيرة باش يلاه تكبر فيها. لا ولكن مع كيتسدوا من هنا جاو هما هادوك. صافي خديت لها غير هادوك، تناخذ لها وحدين اخرين فيهم les licornes. قلت هادوك ما يعرقوها حيت سخونين بزاف، فيهم داك ال fourrure من هنا ومن هنا يعرقوها، ما خديتهمش لها، خديت لها غير هادي. صافي حنا كنا غاديين نيت بصح كنا غنمشيو نشوفوا لها شي حاجة تلبسها في رجلها، حيت هنا في الدار كتلبسي واحد الصنداله وصافي بغيناها تلبس شي حاجة اللي سخونة في الدار. صافي البانطوفه اللي هذا اللي عندها ما كتبغيهاش، ماشي ما كتبغيهاش، ما كتلصقش ليها. صافي خديت الفرماج هذا المربع حيت دايرين ليه ال solde، دايرين ليه 320 ودابا راه غلا هذا، وهذا زوين هاد ال marque هادي كناخدها مزيانه. Ça marche. خدينا جوج باكيات حيت كيدير ال solde ديما. صافي خدينا هذا ديال الاطفال، هذا هو اللي كيعجبني انا. وتخيلوا انه في كارفور هذا هما الوحيد اللي دايرين ليه، هانتوما ثمن البيع هو 20 درهم وهما دايرين ليه 16 درهم، يعني بحال كيحسبوا لك مازال كيحسبوا لك درهم الحبة. حتى هذاك حتى ديال راه فاش كيدير داكشي ناقصين فيه. المهم خديت لها قريعه د الماء، ما كناخذ لها باكية، دابا خديت لها وحده هي وحيده. كنكريبه l'avocat، خدينا ليه l'avocat، خدينا صدقنا جبنا كيلو ضربت لصقت كيلو ضربت. يلاه شوفوا كيمو عزيزه جبنا كيلو. شفتوا 1 0 0 ما عمرنا جبنا كيلو. شنو خدينا اخر؟ خديت الساجه هاد ال body نشوفو، قلت لها 4 سنين غيجي شوية كبير ولكن ماشي مشكل. هادو ديال القطن زوينين الصراحه، هما دايرين 1000 ريال. هما اللي كيستافدوا هما الناس اللي واخدين مثلا 14 عام من الفوق حتى 14 عام، 14 عام ب 1000 ريال مزيان، حيت فيه ديال التحت. خدت لها واحد شوفي اللي جا معاها ديك الساعة نزيدها منهم، حيت اغلبية النهضة ما كيكونوش مسدودين من هنا والبرد دابا داكشي ما خصها ضروري هكايا. ونشوفو لا جا معاها ديك الساعة نزيدها، غير جا شوية كبير ماشي مشكل. خصني تيد وجافيل وخصني كرو. وخديت هاد ال pack هذا، يلاه خديت هاد ال pack دايرين ليه ال solde، دايرين ليه شي 21 ولا 22 درهم. العوض اللي تاخدي دوك كدا 20 درهم تاخدي بها غير جوج ساميكرو، كيزيدوك هذا مزيان فابور واحد جافيل. ايوا وحدين اخرين نتوما دايرين فيه جافيل زايد، ماشي مشكل، جافيل ما يضيعش. خصني هاد الصابون المعان والفكر ناخد ديال الورد، دابا دايرين فيه الحامض ودايرين فيه ال solde، الحامض ريحته زوينة. صافي خديت هادو هما دايرين لهم شي 29 درهم مع 30 درهم، هما دايرين فيه نيت هذا ماجيكس وهداك ميو. صافي نيت نجربو اش من جافيل زوين ناخدو هداك جافيل. صافي نيت خصني جافيل، خصني كلشي تسال عليا. ايوا ماشي مشكل. خدينا هادشي هذا هو اللي خدينا، الله يقوى الرزق، الله يجيب التيسير وصافي، هادشي اللي كاين. دابا باش زوين في كارفور هو انهم تيديروا les bons d'achat، بحال دابا من تقدروا داكشي. كان عندي واحد bon d'achat هو باش خدينا هادشي، المهم عاونا به ديال l'application، كدير معاهم l'application صافي فيما كتخلصي كتزادوك les points، كيتزادوا دغيا ماشي. المهم هي هذيك هي هذيك هي هذيك. شنو بغيت نقول مازال؟ حيت داك النهار قلبوني في les couches، خديتو 3000 ريال، دابا داير لي 2600. دابا مازال ما خصنيش نجيب les couches. شنو بغيت نقول؟ اش بغيت نقول نسيت. المهم زعما كيديروا des soldes هكايا، بحال دابا هادو بثلاثة مزيان بداك الثمن، دوك ثلاثة بداك الثمن. ايوا ولكن كتمشي على حاجة كتولي واخده حاجات اخرين. انا مشيت على الخبز ومشيت ونشوف شي صنداله ساجه يعني pantoufle ولا شي حاجة وهذاك التريكويت قلت ناخذ لها شي واحد. صافي هادشي علاش مشينا. وداك الشوكولاط ديال الحليب هذاك تنجربو ونشوف الا كان زوين، حيت انا مولفاش هذاك الصراحه، الا ما عجبنيش نتصيد اكبر تصيده ماشي مشكل. دايرة شي 20 درهم يعني بحال ال bon d'achat، بحال خديت bon d'achat. ايوا هذا ما كان، هادشي اللي كان. نمشيو نصيبو داك البانينيات باش نتعشاو منهم ويدي منهم رضا غداة ان شاء الله. هذا ما كان. جبدو هذا عندنا في الفريغو، انا مزيان ما جبتو. جانا الجلسة بدات تلعب لي جوا ديالها. ايوا يلا هادشي اللي كاين، نجمعو هادشي باش ما تجيش الساجات ما يخلي هادشي. هانتوما pantoufle حمقاتني انايا، ولا حمقاتني زوينين. ايوا ماشي زعما شي حاجة تمشي بهم في الزنقة ولا داك ديال الدار، ديال الدار زوينين. كاين واحد الشكل اخر تا هو زوين ومازال دايرة ناقصه على داك الشكل الاخر. هادي عجبتني على هذاك الشيء. هادي فيها ثلاثة حلال، الاخرى ما فيهاش، الاخرى خصك تعدي باش تلبسيها. اللهم هادي كتسد شحال حسن. صافي ولا فوق راه مازال ما طايباش، نتسناوها حتى طيب، ضروري نتسناوها طيب. ايوا نوضو لديك الكوزينة حتى هي نغسل، كاين شي موينات نطيبو داك العدند، نجمعو هادشي حيت تجي ليه ساجه. شحال العدند هاد المقله هادي، وهنايا كندير المايونيز، طلع مايونيز. وهنايا درت شوية المرقه للساجه باش الا بغات تاكل، درت لها شوية ديال العدند تما غير مع البصله هذا، ونزيد فيها شوية البطاطا وصافي. نقطع لي صغاري ونمشي نطيب حيت كلشي الدجاج تا هو اللي كنطيب العدند صافي باش تاكل حتى هي الا بغاتي. بغات اللي كناكلو حنا، ولكن بعدا غير نصفاي ولا بحال الله دابا بنطق معنا.